Bonjour les élèves, j'espère que vous allez très bien. في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم نصائح كيفاش تحصلوا على نقطة مزيانة في مادة الرياضيات. اول حاجة ما عرفتش انا علاش كاين اللي كيبغي يطير في الرياضيات وهو اصلا ما كيكونش حافظ حتى جدول الضرب. يعني اول حاجة الواحد يكون حافظ جدول الضرب، وثاني حاجه خاص يكون تيفهم الكور مزيان. يعني دوك الخاصيات التعاريف اللي كيشرحوا لينا في القسم خاصنا نشدوهم مزيان. تمارين تطبيقيه نكونوا فاهمينهم مزيان. واحد الحاجه الماط راه ما كيتحفظش، الماط راه كيتفهم. الخاصيات والتعاريف ما نحاولوش نحفظوهم، خاصنا نفهموهم ونعرفوا كيفاش نطبقوهم. اذا الواحد يكون حافظ جدول الضرب مزيان، يكون ضابط الحساب مزيان، العمليات ديال القسمه، الضرب زائد ناقص، هذا لا باز. خاص بعدا نشوفوا الاساس عاده باش يدوز الحوايج وحدين اخرين.